دراسة الناس يديروها غير الصباح مش العشية. Bon, السلام عليكم nos chères clientes، j'espère que راكم تكونوا كاع غاية. Bon، اليوم دخلونا plein de nouveautés، نقارعوا لكم غير le live يطلع شوية. Pour les nouvelles clientes نفكركم ب l'adresse تاع المحل تاعنا، رانا في العقيد لطفي en face ال commissariat تاع العقيد في بولفار دبي. نحلو صباح من 10:30 حتى لل7:30. Voilà، donc اللي ما يعرفوش soit يدخلوا على ال Méridien ولا même الطريق تاع les pompiers La Rosa وتكملوا تلقوا café Majestic، تدوروا على la gauche تاعكم تطلعوا غير نيشان تلقاونا. Donc الله يخليكم بارطاجونا غير le live باه كاع les clientes يستفادوا. Donc في ال côté femme دخلونا surtout les chemises اللي تحوسوا عليهم، راه كاين le choix فيهم، راه كاين surtout تانيك les tailles كاع راهم disponibles. هاد العباية اللي سقسيتوني البارح على les tailles، راه قلت لكم كاين 38 حتى ل 48، 38 40 42 44 46 48. L'avantage تاعها c'est que les perles هادو ماهمش لاصقين غير ب la colle، شوفوا جايين بالداخل، جايين voilà كل مسمار فيهم. Donc هادو ماشي غير ب la colle يطيروا لكم. وفيها la ceinture اللي تبغي تلبسها كيما une robe، وكاين les chaussures اللي يتمارياو معاهم. وري هذيك la sandale argent. Donc خممنا فيكم جبناها لكم puisque رمضان ان شاء الله راه على الابواب. هذيك ال doré argent، رمضان ان شاء الله على الابواب. Voilà، donc جبنا لكم هذا le modèle دينا به بسم الله. واللي تبغي تزيد لها une sandale، نرجس oui الحانوت تاع العقيد centre-ville بلعنا، رانا uniquement في العقيد. Voilà هكا باه ما تشقاوش le centre-ville. Bon كاين هاد le modèle تاع les sandales talon carré جاي confortable، راه فيها هاد la couleur في ال argent تجي غاية شابه معاها. Sinon كاين في ال doré، donc هادي راه فيها deux couleurs ال argent وال doré. Donc غادي نبدا لكم ب les pantalons jean، راه كاين le choix تاني في الجين. هذا le modèle الاول، la coupe تاع ساموراي جا شوية délavé، راه فيه les tailles، فكرينا غير ب les tailles 34 راه فيه les tailles من 34 حتى ل 46. شو قدمي voilà جاي taille haute. راه كاين قلت لكم les tailles من 34 حتى ل 46. هذا pour le premier modèle. جبتو قش العيد enfant fillette؟ Non non ما جبناش، دخلنا غير les chaussures، دخلت غير واحد la petite robe ها هي là en tulle، بصح مازال ما قش pour fillette، ماش كاين le choix، كاين le choix beaucoup plus في ال femme. دخلت غير هاد la petite robe. Voilà هادي فيها bébé، donc les âges هادي تحبس عند 4 ans. Pour le moment دخلت غير هادي في الزرع. بونطالون في ال beige oui كاين، دوك نوري لك بونطالون في البيج كاين في الموم تاع la fente. Le prix تاع la chemise blanche كي داير le modèle تاع chemise blanche، راه كاين شحال من موديل في les chemises blanches، دوك نوريهم لك اختي. دوك نمشي pantalon beige راه كاين كيما هكذا، هذا le modèle هذا ثاني راه فيه كاع les tailles. L'avantage تاعه جاي الاستيك هنايا عند le ventre، وتجي فيه هنايا la fente من تحت، فيه une petite fente صغيرة. Sinon كاين هاد le modèle شحال خاصتك la grande taille، donc كاين هادو يحبسوا في 46. Sinon كاين des modèles اللي راه فيهم 50 و 52. دخلت تاني هذا في الساموراي، هذا couleur شباب بزاف، هذا à ne pas rater. Bon هذا دخلتنا فيه quantité قليله، راه داخل فيه واحد 12 حبه هكا 12 pièces، بعنا quelques pièces قبل ما نديرو لكم ال live، باقينا واحد 10 pièces ولا راه فيه من 36 حتى لل 46 ثاني هذا. Donc كاين من 36 حتى 46 جاي الاستيك. في 50 كاين les jeans oui madame، هذا جاي الاستيك ثاني. L'avantage تاعه يوصل juste vous n'avez pas besoin باش تروطايوه ولا تاني في la longueur، وجاي taille haute، une très belle couleur qui se marie مع كلش. Voilà نوريكم les chemises اللي دخلوا جدد. Donc نفوت لكم هذا le premier modèle. Le tissu تاعه جاي شباب بزاف، جاي هكذا boutonné. Voilà، تجي طويلة هذه، un peu longue. شوفوا، تجي طويلة شوية من اللور. هذه راه فيها les tailles S، M، L حتى ال XL. فيها 3 couleurs. فيها هاد la couleur تاني شابه بالبزاف، donc surtout pour la demi-saison كي غادي يحمل الحال غير شويه، تلبسيها غير هادي، ما تقد زعما tu n'as pas besoin باه تزيدي فوقها بلازير ولا. وكاينه هادي في ال bleu nuit. Donc هادي راه فيها 3 couleurs. قلت لكم les tailles راه كاين من ال S حتى ال XL. Sinon هذا le deuxième modèle، la chemise avec des poches ولا blanche. شوفي ma chérie، ما عرفتش le modèle كي داير exactement. Sinon بعتي لي في ال privé، ديري la capture d'écran، ديري la capture d'écran نقول لك le prix تاع le modèle. كاينه هادي تانية فيها من ال S حتى ال XL. Les détails تاعها شابين. شوفوا les manches جايين doré. السلام عليكم. هادي les manches تاعها فيهم ال doré، فيها la petite poche. كاينه هكا وكاينه le deuxième modèle، je crois على تاع 250. Donc هادي جاية à rayures وفيها le blanc تاعها. هادي une chemise blanche simple، basique، mais les détails شابين بزاف، مع جين تجي مع pantalon classique. هادي تاني شابه، trop belle. ال crop، شوفي، كاينه la rayée اللي فيها les poches دير 2500. Sinon كاين في ال H&M تاع 1300، بصح باقي لنا غير les petites tailles تاع 1300. و exactement في العقيد، شوفي العقيد باش نسهلها عليكم، les pompiers وتجو طالعين مع La Rosa. Donc ما تروحوش، روحوا غادي يقابلكم في le coin كاين café Majestic، كاين واحد يبيع الام XY. نتوما دوروا على la gauche وطلعوا. كي تطلعوا غادي تلقاو روحكم en face la boulangerie La Casa وال commissariat، رانا juste en face. هذا le modèle اللي سقسيتونا عليه كمل، عاود دخل، عاود توفر. Donc la cliente اللي حوست عليه راه كاين في كاع les tailles، راه كاين ال S، ال M، ال L وال XL. ثاني هذه شابه، جاية à rayures، elle est plus longue في le derrière par rapport على l'avant تاعها. Les pyjamas، oui، كاين les pyjamas. ال beige هذيك شابه فيها. خوله، جيبي لي البيج. كاين هاد le modèle هذا راه باقي لنا في ال beige. Donc هذا باقي فيه deux tailles، كاين ال S وال L. Voilà، جاي à rayures بال beige. وهذه يجي فيها les boutons هنايا argentés، وفي le côté تاني جاية boutonnée. Sinon دخلنا تاني هاد le modèle هذا جديد تاني، جاي plumeté. هذا راه فيه في ال blanc وفي ال noir. جاي plumeté وجاي فيه la broderie هنايا عند la poitrine. Voilà، هذا تاني شباب بزاف. هذا راه فيه les tailles S، M، L، XL، ويجي فيه le bustier تاعه من تحت. Donc هذا راه فيه deux couleurs. Voilà. Sinon pour les chemises تاع الساتان كاين هادوك les deux modèles، بقى عندنا غير la taille S. Les chemises blanches فيهم grande taille de XL؟ Non اكرام، maximum la taille XL، يحبسوا عند ال XL. Donc هاد les modèles، شوفوا هاد le premier modèle هذا شحال la taille تاعه؟ 38. 38. Donc هذا راه باقي la dernière pièce en 38. Donc هذا تاني فيه des couleurs شابين، ils se marient facilement مع شحال من couleur تاع بونطالون. كاين هذا راه باقي لنا غير 38، فهمتي؟ معليش. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Sinon كاين هادي satinée. هادي شحال باقي فيها les tailles؟ 36. هادي راه باقي لنا فيها 36 و 38. Donc هادي باقي deux tailles. وكاين l'autre modèle، troisième modèle، هادو كاع في les chemises satinées. هادي باقية غير 36. هادي البيع باقي 2 ولا 3 pièces en 36. Voilà، donc هادو هما les chemises اللي دخلونا اليوم. Voilà، نقول لكم مرحبا بكم، رانا حالين حتى ل7:30.